عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكملوا الكور ديال لي سويت لا سيري دو فونكسيون على الموقع www.xomaro.com. البارتي اللي فايته درنا لي سويت دو فونكسيون وشرحناها ودرنا لوكا ديالها. دابا ندخلوا في لا سيري دو فونكسيون، غنشوفوا الديفينيسيون كما العاده ديال السيري دو فونكسيون. اشنو كيقول لك الديفينيسيون ديالو؟ سوا او ان سويت دو فونكسيون، او ان واحد سويت دو فونكسيون كاين اللي كيرمز لها او ان والاكثريه كيرمز لها اف دو ان لانها فونكسيون. صافي، ان سويت دو فونكسيون ديفينيسيون واحد الانترفال اي، صافي، معرفه في واحد المجال اي. الوغ dans R, مجال R plus l'infini moins l'infini, on a appelé la série de fonctions de termes général En si la suite de sommes partielles Sn. صافي، يعني انهم يعني ان فوقاش كنقولوا انها واحد لا سيري دو فونكسيون الا كانت بحال قلتي لا سوم ديال واحد لا سويت، واحد لا سوم ديال لي سويت، صافي، لا سوم ديال لي سويت partielle. Alors, Sn, quand on la cas, Sn de n défini par pour tout x appartenant à intervalle i et pour tout n appartenant à ensemble n, يعني أن la somme partielle كما كنشوفوا s de n de x كيساوي لنا لا سيري دو فونكسيون كما كتشوف كتكتب على هذا الشكل هكا. كاين اللي كيكتب على هذا الشكل هكا، كيكتب على هذا الشكل هكا ان هكا، حتى هادي راه بحال صافي. اما هذا الشكل هذا، اما هذا الشكل، اما هذا الشكل هنا اكس، صافي، اما هذا الشكل، اما هذا الشكل، اما بحال صافي. الوغ دابا نديرو بيتيت اكزومبل باش اننا نشوفو مزيان. هذا اكزومبل، نديرو اكزومبل سي سامبل، شي سيري نيميريكي كتكتب على هذا الشكل بحال اكزومبل، بحال هذا الشكل هكا. كتكتب بحال هكا قلنا انها تقدر تكتب على هذا الشكل وتكتب هنا شي سيري كما كان، بحال قلتي كوس اكس او كاري ان على واحد ناقص اكس او كاري بحال هكا اي، ولا بحال هكا لا سوم ديال ان حتى كا ايكال زيرو ديال اكسبونسيال ان اكس او كاري ناقص جوج. وهنايا بحال اللوغ، بحال هكا اللوغ ديال ان او كاري زائد واحد اكزومبل. الوغ بحال هكا تقدر تكتب اما هكا، اما هنا كا نديرو هنا هذا هو كا، صافي. الوغ اما بحال هاد الكتابه هادي، ولا هاد الكتابه، ولا هاد الكتابه اس دو ان ايكال كذا، حيث عندنا شكون هو لا سوم ديال هذا دو اكس كيساوي اي زيرو اللي عندنا هنايا لا فونكسيون اي زيرو بلس يو ان بلس اكسيتيرا حتى يعني مجموع ديال واحد الصوم ديال الناس. الوغ دابا نشوفوا، دابا شفنا الديفينيسيون ديال لو سيري دو فونكسيون. الوغ دابا نشوفوا كونفيرجونس سامبل، شوفوا الديفينيسيون ديال كونفيرجونس سامبل في البارتي الاخرى ان شاء الله. بالنسبه لهاد البارتي نشوفوا واحد ديفينيسيون ضروريه، وهي فوقاش كتكون واحد السيري دو فونكسيون انها كونفيرجونس سامبل. الوغ نشوفوا الديفينيسيون شكون كتقول لنا. on a dit que la série de fonctions convergent simplement sur i si pour tout x appartenant à i la série numérique اللي عندنا خاصها تكون convergente. alors c'est-à-dire يعني ان la somme la somme partielle ديال هذه خاصها تكون بوزيتي دو ان ليميت فين، يعني انها لديها نهايه منتهيه. باش تفهموا مزيان نديرو اكزومبل. عندنا واحد لا سيري نيميريك باش نبينوها انها كونفيرجونس سامبل. خاصنا اول حاجه نشوف واش كونفيرجونت، يعني لا سيري نيميريك ديالها خاصنا نشوفوا واش كونفيرجونت. كيفاش كنبينوها انها كونفيرجونت؟ خاصنا نحسبوا ليميت، وخاصنا نلقاو ليميت فيني، ما خاصناش نلقاو بلس لانفيني ولا موان لانفيني. الوغ كما العاده نديرو هكا، نخدموا الاكزومبل هنايا كتبان هاد البارتي هادي سي بي. الوغ اول حاجه غنحسبوا الليميت حيث ان كيمشي بلس لانفيني، ديما بلس لانفيني لان لي سويت ولا سيري كلشي كنحسبوه بلس لانفيني. امبوسيبل انك تحسبوا واحد موان لانفيني ولا شي نومبر ولا شي حاجه. غنحطوا لا سيري نيميريك ديالنا وهي من ان حتى لكا ايكال زيرو، صافي. الو اشنو عندنا هنايا؟ عندنا هادي راه اكس،
هادي راه اكس ماشي ان، هادي راه اكس اللي كتنتمي لإر بلس صافي. الوغ عندنا اكس عامل على واحد زائد اكس كل أس ان. دابا نخدمو هاد التمرين هذا. كيفاش نحسبو ليميت؟ أول حاجة شكون هو المتغير عندنا هنا؟ هو ك. هذا يعني أن هادي غتحول ك هاد ان غنحولها ك، سي بيان. يعني أن عندنا ك، عندنا هادي اكس وهادي اكس باش ما تخربوش. الوغ هادي ان صافي. الوغ المتغير عندنا هو ك. ك ما يمكنناش نقيسو، يعني أن اكس هنايا عندنا بحال قلتي كونستونت تقدر تخرج، يعني أنها كيساوي ليميت ديال ان حيت يجي بلس لانفيني اكس اتخرج لانها قلنا انها غير متغيرة، انها كونستونت ماشي فاريابل ان، حيث ك ايكال زيرو غتبقى لنا واحد على واحد بلس اكس هنايا أس ك صافي. ك هنا أس واحد نقدرو نديرولو ك، لأن أي حاجة أس واحد، أي حاجة أس شي حاجة أس واحد كتكون كتساوي لنا واحد، يعني أن هادي شحال غتساوي لنا ليميت ديال ان ديال بلس لانفيني اكس ديال لاطون ديال ان حيث ك ايكال زيرو ديال واحد على واحد بلس اكس لكل أس ك. سي تري بيان. باش كتفكركم هادي؟ كتفكركم بلا سيري جيوميتريك، يعني أن حينما كتكون عندنا لا سوم ديال كي أس ك حيث ك ايكال زيرو حتى ان اشنو كيكون عندنا؟ كيكون كتساوي لنا واحد ناقص كي أس ان ناقص ان على واحد ناقص كي صافي. الوغ هادي غادي نطبقوها هنايا، حيث كي كما كنشوفو انها كتساوي واحد على واحد زائد اكس. الوغ شحال غتساوي لنا هنايا؟ نكملو الليميت ديال ان على بلس لانفيني ديال اكس لا سوم ديالها نحولو على هادي، يعني تعطينا واحد ناقص كي. شكون هي كي؟ هي هادي واحد على واحد زائد اكس أس ان ناقص زائد واحد، هنا زائد واحد عفوا با ناقص واحد زائد واحد. الوغ والتحت شنو غادي تعطينا؟ تعطينا واحد ناقص واحد على واحد زائد اكس صافي. الوغ دابا نشوفو اشنو عندنا. هادي زائد واحد يعني شحال؟ هادي زائد واحد يعني في واحد على واحد زائد اكس. سي تري بيان. علاش؟ لان عندنا اكزومبل جوج أس ان في جوج شحال كتساوي؟ جوج ان بلس ان، يعني كدير هادي أس واحد يعني واحد زائد ان صافي. الوغ نكملو الكور ديالنا التمرين ديالنا. الوغ اشنو عندنا هنا؟ بغينا نحسبو ليميت في بلس لانفيني. عندنا واحد الخاصيه اش كتقولك ان كي، كتبوها هنايا كتقولك ان كي الا كانت محصوره ما بين واحد وناقص واحد، وكان عندنا كي أس ان بغينا نحسبوها في الليميت ديال ان كيمشي لبلس لانفيني ايكال زيرو. سي تري بيان. حنا كي غنحسبو الليميت ديال هذا، نشوفو واش كي يعني ان نشوفو اون ليميت ديال ان كيمشي لبلس لانفيني ديال واحد على واحد زائد اكس أس ان. اشنو عندنا؟ واحد زائد واحد على اكس عندنا الا لاحظتي ان اكس كينتمي ار بلس نجمه، يعني كينتمي من واحد حتى لبلس لانفيني صافي. يعني من واحد حتى لبلس لانفيني، واحد جوج ثلاثة أربعة إل بلس لانفيني. يقدر يساوي واحد، يقدر يساوي جوج، يقدر أنهم امبوسيبل يساوي ناقص واحد ناقص جوج. يعني إلا كانت عندنا هنا خمسة ستة سبعة ثمانية كيكون هاد واحد هذا محصور واحد على واحد زائد إكس، كيكون ديما محصور ما بين ناقص واحد والواحد، لأن عندنا إكس هنايا عنده واحد جوج ثلاثة كيما كتشوفو تما صافي. ألوغ هذا كيساوي لنا الزيرو، يعني هادي كتمشي للزيرو، كتمشي للزيرو، والزيرو في هذا يعني زيرو. شحال كيبقى لنا هنا؟ كتبقى لنا كتساوي لنا ليميت ديال ان لبلس لانفيني ديال اكس في واحد على واحد ناقص واحد على واحد بلس اكس. الى وحدنا المقام هنايا ولقينا غادي نلقاو في الثاني انها كتساوي واحد زائد اكس. وحدو المقام هنا وغادي تقلب المركب وتلقى واحد زائد اكس. الوغ اشنو عندنا دابا؟ اشنو غادي نديرو؟ الوغ صافي فاينا كونفيرجونت فيغ هذا، يعني ان لا سيري يعني سي ادير كتكتب على هذا الشكل هادي لا سوم ديال بلس لانفيني ان ديال اكس على اكس بلس ان اس ان، حيت ك هادي عفوا ك زيرو هنا ك
شحال كتساوي واحد زائد إكس. سي سامبل، يعني أن هذا كونفيرجون فيغ فيغ واحد بلوس إكس. هادي راه واحد بلوس إكس. صافي سيت هادي حنا موطرينا أن هادي كونفيرجون فيغ واحد بلوس إكس، يعني أن هذا كيتكتب على شكل واحد بلوس إكس. الوغ نتمنىكم حظ موفق في الدراسة ديالكم. صيفطوا لنا لوتي ديال لي سيري دو فونكسيون باش أننا نخدموهم، حيت نساليو لكم راه قربنا نساليو لكم ديال لي سيري دو فونكسيون باش ندخلو اسئله انتيغ ان شاء الله باذن الله.